الصلاة على الأموات يرحمكم الله. الله أكبر. الله أكبر. إذا مات أبوك أو ماتت أمك أو مات ابنك أو مات أخوك، ما دام أنه يشهد أن لا إله إلا الله فابشر بالخير يا أخي. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: وجبت شفاعتي، أوجب الشفاعة على نفسه لمن مات وهو يشهد أن لا إله إلا الله. فالذي يموت إذن وهو يشهد أن لا إله إلا الله، أنت ستبكي على فراقه نعم، لكن روحه هناك منعمة. فلذلك الموت ليس كل شر، الموت قد يكون هو الخير لهذا المريض الذي كان يتألم بين يديك. الطفل أحيانا قد يبتليه الله بالموت رحمة بوالديه كما فعل موسى مع الخضر. وأحيانا للإنسان يكون في قوة شبابه وعنفوانه ثم يكتب له الله الموت. لماذا؟ الله يعلم وأنتم لا تعلمون. حكم المنية في البرية جاري، ما هذه الدنيا بدار قرار، بين يرى الإنسان فيها مخبرا حتى يرى خبرا من الأخبار. فالعيش نوم والمنية يقظة، والمرء بينهما فالعيش نوم والمنية يقظة، والمرء بينهما خيال ساري. والنفس إن رضيت بهذا أو أبت منقادة بأزمة الأقدار. فاقضوا مآربكم رجالا، إنما أعماركم سفر من الأسفار.